اقوى كاميرا المراقبة بالطاقة الشمسية في المغرب والمعروفة بموكا، جبناها لكم اليوم بميزات جديدة وهدايا مجانية كتستاهل. كاميرا مجهزة بجوج الواح ديال الطاقة الشمسية باش تضمن لك شحن سريع ومستمر واخا تكون الشمس ضعيفة او حتى الجو فيه الغيام بزاف. كتشارجي في جميع الظروف الجوية بلا توقف. خدامه ب carte SIM ديال التليفون 4G، يعني ركبها فين ما بغيتي، في الدار، الفيرما، المحل، او حتى في اماكن ما فيهاش الكهرباء ولا الويفي. راقب كل شيء مباشرة من تليفونك بجوده عالية في اي وقت ومن اي مكان. كدور 360 درجه باش تغطي لك كل الزوايا، وفيها zoom قوي في 10 المرات باش تقرب الصورة بوضوح وبجوده عالية بزاف. مجهزة بنظام تتبع ذكي بالذكاء الاصطناعي، اي حركة كتصورها كتوصلك مباشرة اشعارات في الحين على تليفونك، فيها انذار قوي يزيد الحماية والامان. Attention, you are under surveillance. Attention, you are under surveillance. مع تصوير ليلي واضح وبالالوان، و projecteur قوي يضوي المنطقة بوضوح حتى بالليل. فيها مكبر الصوت وميكروفون باش تهضر وتسمع اي واحد قدام الكاميرا كانك قدامه. حبيبي تما انت اش كدير تما؟ محمد، راه ديك البار اللي هنا. والمفاجأة الكبيرة، اليوم غادي تاخذ معها carte mémoire هدية مجانية باش تسجل كل الأحداث بلا توقف، والتوصيل مجاني حتى لباب دارك فين ما كنتي في المغرب.